شوفي يا عمري، طبعا شنطة الأمهات تحمل كل شيء، بس هدول ذكرتيهم كأنه كتار. طبعا لا، لازم يكون شنطة الأمهات صيدلية أكل، حلويات، خيط وإبرة وكريمات، جرابات، أي شيء بدك إياه بتلاقيه بشنطة الأمهات. والله شوفي هن الأمهات بيحسبوا حساب كل شيء، يعني لا سمح الله قطع زر للولد، جاء راس طلعت له حرارة، صار شلل لا سمح الله فجائية. كل شيء بيحسبوا الأمهات. okay، هي الحلويات اللي جبناهم من شغلات شايفين الوان واشكال هيك. هدول اعملكم في متة، في متة بس علبة. هاي جاب علبتين وفي علبة امي بعد مختومة، وفي عندها بعد مفتوحة وحدة، يعني امي ما بتحب تكتر. موديل تري، موديل جديد. okay. هاي موت. يا وين؟ هلا. لا. خربط. إيه معلش معلش. جاب وحدة. نجرب هاي، نشوف النوع. جاب وحدة هاي. هاي ارجنتينية يمكن. يلا. وهون عندنا الشيبسات. خربط وحدة من الشيبسات عادي، المتة قصدي. فهون يا حلوين رح احط انا شوية اغراض رتبهم، بدي اروح احضر lunch box للاولاد كمان. شو بدك؟ مو عم تعمل lunch box؟ تعي نعمل قهوة فوق نحن نجرب. طيب. بس يلا خلص. وارجعي. خلصت بس انا please. please. please please. شايفين جوزي ما بيحسن بلاي. sorry حبيبي، بدي خلص انا اول شيء ال lunch sorry box. sorry، رايح وراها طايرة، sorry sorry كل شوي. لا كان بدون تصوير كمان ركضت. هذا جيبها من برا. عم جند عم جند نملع. مين قال لك طفي الكاميرا يا عم؟ لا ما تشيله من هون. okay okay okay. مش عايزة كسر انجر. okay حبيبي طالع عندك، بس رح طفي على البطاطا لانه ما بحبها كثير انا. شايفين كيف صار شكلها؟ هيك حاج. هلا هون ريتش طلع يلبس بيجامات، انا بكون يعني خلصت ال lunch box يعني عن جد. هون للولاد. okay حط لهم مع بسكويت. في هون بسكويت. حط لهم قطعتين صينية أفرمي قطعة قطعة منه. في أشياء تانية والله بالبيت ما عم ياكلوا، ما عم يقصروا من هدول يعني أبدا، بس أنا بحب شكلهم من هدول عشان شو مو كل شيء، ما إنه يكون فيها شيء معين، بس ال lunch box بحب شكلهم. ماما هون عم تحضر كمان ما تشرب قهوة مع سارة العزيز. okay هون البطاطا حطينا مع بيض على البيتزا وبيض سلة ميرو. ميرو رح ابعت معه 5 درهم لانه اليوم رح ابعت معه 10 درهم، فصار المس وحدة صرفت لها 5 ورجعت 5. لا في 5 درهم جنب المراية والله جيبيها كمان. كاتشب كاتشب، هي فكرة بس انه تشتري مع رفقاتها بس لا أكثر ولا أقل. سند أفندي بده توت، بده كمان هون المانجو. والله أمي الفريز. عم قول وين الفريز، هلا بدي احط له. يلا. هذا مريم. ايه. حط اثنين. ما والله ما اكل، حطي لها وحده ماما. سنود بياكل مانجو، بيحبه مثلي انا وماما. بشني خلص هيك بحاطة. والمشمش ما اكلوه. شو كمان بدي احط لهم؟ هون بدي اعمل لهم سندويشة زعتر لسند. ماما شو؟ والله بس لك هيك مجمدة طالعة، ما بعرف شو البراد عندي. بحكي من برا بوز كثير. عم يلعب ما بعرف شو عم بيصير معه. شيء بجمد، شيء بيكون عادي، شيء ما بعرف ماما شو. حاطين من ورا هن. شو من ورا؟ انهم مقربينه على ظهر البراد من جوا. عشان هيك. okay. هاي علبة لسند صارت جاهزة. هون رح اعمل له لانه بس اعطيني الخبز حبيبي. دانا هاي الخمسة الثانية منين جبتيها؟ لا أنا بدي بس هالخمسة. يلا حبيبي جيت.